لا اقعد هنا. لا، مش كل مرة أنا اللي هلبس فيها. انا لازم اوتره عشان يعرق ويعطش ويفتحها. هي فريدة عاملة ايه؟ فريدة؟ هو عرف منين إني بكلم فريدة؟ يبقى هو اللي زايق عليا أكيد، عشان عايزني أتوتر دلوقتي وأفتح إزازة المية. كنتش متخيل إن توفيق يخوني. أنا لازم أواجهه دلوقتي، وهيضطر يكسر الآي كونتاكت. هيلاقي مية في التلفزيون وفي الشارع وفي القهوة زي ما خططت. اللي ما يعرفوش إني واخد ماجستير في علم الهايبوثالاموس، وده جزء أساسي في المخ. لما بيستقبل مناظر فيها مية كتير بيحفز عنده إحساس العطش. للأسف طلع ذكي، بس مش أذكى مني. نفذ. اللي ما كانش مخطط له اني كنت دارس زوايا المكان وقست حرارة الجو وحددت اتجاه الرياح البحري على الكرسي بتاعي والقبلي على الكرسي بتاعه، وده اللي خلاني اقعده على الكرسي ده بالذات. لا اقعد هنا. بعدها جمعت كل ثروتي ورحت اتعاون مع عتمان. اوكي اتس ا ديل. عشان يضرب لي المروحة، فهو بس اللي هيحس بالحر. اشرب المية. يا شحتبانينوس، ايه الكلام؟ او وليد جه في الوقت المناسب. فاكر نفسه يقدر يخدعني، ما يعرفش ان كل حاجة متخطط لها من البداية. فحصت خريطة العالم وحددت احداثيات المكان اللي وليد هيعدي بعربيته فيه، ورميت المسامير هنا عشان عربيته تعطل على بعد 3 كيلو، فيضطر يجي القهوة مشي، وبالضرورة هيكون تعبان ويلبس هو في المية. ايوه يا فريدة، العب غيرها يا حبيبي. طب بس فريدة قالت لي على كل حاجة، عشان كده كنت عامل احتياطاتي. سافرت لندن لدكتور واتر وايت وعملت عملية زرع هضبة جمل اللي موجودة في ظهري حاليا اهي. عشان كده سهل اقاوم المية، لان اقدر امتص السوائل من الاغذية زي الطماطمايه دي. احب اقول لك ان اللعبة انتهت. فريدة قالت لي انها قالت لك، فكل اللي قلته ده انا عارفه ودرسه كويس. عشان كده نصبت لك الفخ وبدلت الطماطم بكاكا اللي مفعولها عكسي وهتنشف ريقك. طبعا انت عايز تعرف انا عرفت كل ده ازاي، لان الدكتور اللي عمل لك العملية دي يبقى انا. وريني هتقاوم ازاي يا عم الجمل. يا رجالة، مية الحنفيات تمام ولا اجيب لكم معدنية؟
اجيب معدنيه ولا ايه؟ ما تيجوا نفتح مشروع. ايه محدش بيرد ليه؟ طب خلاص براحتكم بقى. هي فريدة عاملة ايه؟